سلام حبيبتي، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا لاباس وتكونوا في احسن الاحوال. طمنوني عليكم، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا في صحه جيده، وهذا الفيديو كامل يلحق عليكم متهنين. طليت عليكم في الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يا ربي ما كنتش طولت عليكم بزاف. المهم سامحوني برك، والله غير عندي ضغوطات. المهم طليت عليكم بالفيديو تاع نهار اليوم بصابلي هذا البريستيج اللي راهم داير حاله في المواقع. انا جاتني عليه طلبيه، حبيت نشاركها معكم. يعني تحتاجوا بزاف هذه الوصفه، تحتاجوا بزاف هذا الكاطو لافراحكم ان شاء الله، لمناسباتكم. يعني جايين غير المناسبات، جايين غير الافراح. ربي يفرحكم اجمعين، وان شاء الله يا ربي اللي متمنيه اي حاجه ان شاء الله ربي يفرحها. هيا قولوا امين يا رب العالمين. ان شاء الله اللي في قلبها اي حاجه، والله اللي في قلبها اي فرحه تستنى فيها، ربي يفرحك. قولوا امين. وهنا حبيبتي نجو مع بعض للمقادير. بالنسبه للمقادير واش راح نحتاجو فيهم؟ اول حاجه عندي 500 غرام تاع مارغرين، انا هنا درت لابيل. عندي كاس تاع سكر رطب، كاس تاع نشا، عندي زوج حبات بيض كاملين زائد صفار بيضة، عندي 6 مغارف تاع الزيت، عندي مغرفة كبيرة كاكاو البني، زوج مغارف كبار تاع شامية ولا حلوة الترك، عندي قرصة تاع الملح اللي ضرورية في الحلويات، عندي مغرفة صغيرة تاع لافاني، مغرفة صغيرة تاع عطر البراليني تقدروا تستغناو عليه عادي، وعندي هنايا مغرفة مليانة صغيرة بصح ديروها مليانة بزاف تاع خميرة الحلويات، واكيد راح نلمو بالفرينة. بالنسبه لحبيبتي لطريقه التحضير، كما شفتوني انا خلطت كامل هذوك المقادير، يعني حطيتهم كامل مع بعضهم. يعني درت المارغرين، البيض، الزيت، الخميره، لافاني، درت كامل المقادير اللي كنت سميتهم لكم كامل مع بعضهم. ودوك نزيد نكتبهم لكم في صندوق الوصف هكذا باش ديروا عليهم كابتير وتبقاو تحتاجوهم وتخدموا بهم، لانها وصفه ناجحه 100%. كما شفتوني حبيبتي ندمج كامل هذوك المقادير مع بعضهم بهذه الطريقه، يعني خلطهم كامل مع بعضهم حتى نتحصلوا على خليط كريمي. هنا كما شفتوني راني نخدم بصباعي هكذا، يعني راني نخدم في الشاميه. يعني الشاميه فيها شويه تاع مكسرات وتجيكم هكذا فيها هذوك الكعابر، هذوك لازم تذوبوهم شويه بيديكم باش من بعد كي تبقاو تحلوا العجينه تاع الصابلي ماهيش راح تجينيكم. هنا كما شفتوني راني نخلط غير بصباعي ونخدم فيها. هنا يعني الزبده يعني تكون مليحه، كي تكون على درجه حراره الغرفه راح تساعدكم بزاف في الخدمه. شوفوا هنا بعد ما خلطت هذوك المقادير جيدا كيما شفتوهم تحصلت على هذا الخليط الكريمي. دوكا نجي نشف بالفرينه. الفرينه حبيبتي ما نقدرش نعطيكم عبر معين يعني تاع الفرينه، نبقاو نشفوا فيها حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه ومتماسكه وما تلصقش في اليدين. يعني هنا حذاري حبيبتي اللي يكونوا مبتدئات وبزاف راهم يخدموا بالوصفات تاعي والحمد لله يا رب العالمين راهم يسترزقوا بها. برك نحب نمد لكم المعلومات من قلبي، ما تحطوش الفرينه بزاف ومن بعد تشقق معكم العجينه ويولي الصابلي يعني يجيكم ماهوش مليح. هنا كيما شفتوني بعد ما تحصلت على عجينه طريه ومتماسكه حليتها بهذه الطريقه فوق ساشي. يعني هذا المعلومه راهي بزاف تفيدكم. حلوها فوق ساشي هكذا باش يجوكم كامل الحبات قد بعضهم. نطبعهم بهذا الطابع اللي راهم داير حاله، يعني راهو متواجد في المحلات اللي يبيعوا لوازم الحلويات. وهنا بعد ما طبعت كامل الصابلي تاعي وحطيته يطيب على درجة حرارة 180، يعني نشعل عليه من التحت ونزيد نشعل عليه من الفوق، يعني نعطيه غير هذاك اللون ذهبي المليح، وكل وحده والفرن تاعها. هنا ذوبت الشوكولا تاعي على حمام مائي بدون اي اضافه. يعني هنايا الشيكولا تاعي راني ما درت لها حتى اضافه، ما درت لها لا زيت لا والو. عندي هذا المول تاع السيليكون اللي راهو متواجد في المحلات وراهم داير حاله. يعني هذا هو الكرتون اللي يجي فيه، انا شريته 75 الف، وكاين البنات تاع 45 بصح. يعني الفرق بيناتهم انه هذا تاع 75 الف ما ياكلكمش الشيكولا بزاف ويخرج لكم هذاك الشكل مفيني، اما تاع 45 الف ياكل الشيكولا بزاف لانهم دايرينه محفر وفي نفس الوقت ما راح يخرج لكم هذاك الشكل، يعني يخرج لكم مفيني. هنا نجيب مغرفة ولا بوش ولا كل وحدة كيفاش ساعدتها الخدمة ونعمر هذوك الفراغات اللي راكم تشوفوا فيهم. تحبوا الشكل كيما هكذا الدائري ولا المربع كيما راهو في المول، انتم احرار في الشكل. برك الا درتوا المربع اطبعوا الصابلي تاعكم على شكل مربع، الا درتوا هذا الشكل تقدروا تطبعوه كيما طبعت انا. وهنا بعد ما طاب الصابلي تاعي كيما راكم تشوفوا، يعني عطيت له غير هذا اللون، شوفوا طاب كامل قد بعضه. يعني تبعوا برك الطريقه، يعني اكيد راح تنجحوا فيها.
وانا حطيت الصابلي تاعي بجهه كيما راكم تشوفوا. دوك راح نجي ندير له الكريمه. شوفوا هنا الكريمه عندي 125 غرام تاع زبده اوبلين، يعني بزاف تجي مليحه في الحشوات. عندي 3 مغارف تاع شاميه، وعندي 2 مغارف سكر رطب، 2 مغارف زيت، ونطلعهم مليح بالباتور. هنا بعد ما طلعتهم كامل بالباتور كيما راكم تشوفون تحصل على هذه الكريمه. نجيب هنا الصابلي تاعي بعد ما كان برد. وهنا الكريمه تاعي كنت طلعتها مليح، يعني هنايا راح غير نمزجوه هذوك كامل المقادير. ودوك نحط لكم ثاني الكريمه في صندوق الوصف هكذا باش تحتاجوها. نعمر الصابلي تاعي بهذه الطريقه، نحاول ما نلظش بزاف يعني باش يجينا بومبي، باش من بعد كي نكلاصيوه تجي الحبه تاع الصابلي تاعنا تجي واقفه وحدها. تحبوا ديروا في الوسط طوفيا كراميل، تحبوا ديروا حليب محلى مركز، انتوما احرار. يعني انا هنا درت الكريمه تاع الشاميه واكتفيت بها، وتجي بزاف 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 بنينه. ننصحكم بها في الحلويات تاعكم. كامل ندير لهم الكريمه بهذه الطريقه. وانا بعد ما درت الكريمه للصابلي تاعي كامل بهذه الطريقه، دوك راني نكلاصي فيه بالشيكولا. هنا الشيكولا تاعي كنت ذوبتها على حمام مائي، يعني نفس الشيكولا اللي خدمت بها لي موتيف هذوك اللي الفوق، هي فيجي كاو. ذوبتها على حمام مائي، برك زدت لها 2 مغارف تاع الزيت هكذا باش نخفف الشيكولا تاعي ونكلاصي بها، تعطينا طبقه رقيقه. يعني كي ناكلوا الصابلي تاعنا اكيد راح تجينا خفيفه. وننصحكم هذا لي موتيف تركبوه وهي مازالت هكذاك، يعني ما نشفتش. اكيد كون راح تنشف راح تساعبكم. نقلاصيهم كامل بهذه الطريقه. وهنا بعد ما كنت قلاصيتهم كامل وركبت لهم هذاك لي موتيف اللي الفوق، دوك راح نجي نطاشيهم بهذا الملمع. نعتلكم برك الماركه بالكش تشريو كيفها، يعني الملمع الذهبي والميتاليك تاعو. وهنا هذا الشيكولا اللي تجي من الفوق، يعني تجي في هذوك لي موتيف. انا شريت غير قيمه 30,000، اكيد هي غاليه، بصح 30,000 راح ادير لكم كونتيتي كبيره. نطاشيهم بهذه الطريقه بواسطه بنسو كيما هكذا، يعني باش نعطيهم هذوك الحبات هذوك هكذاك شغل نطارشهم، نعطيهم يعني شكل نهائي ويجي الشكل تاعهم بزاف مليح. تقدروا ديروا الورقه الذهبيه من الفوق، انتم احرار. وهنا حبيبتي هذا هو الشكل النهائي تاع الصابلي تاعي، يعني بعد ما كنت حطيته في ليكيسات كيما هكذا هذا هو الشكل تاعو النهائي. اعطوني رايكم في التعليقات الى عجبكم ولا لا. ان شاء الله يا ربي كانت الطريقه والوصفه كانت سهله وكان الشرح تاعها مبسط. المهم حبيبتي نستنى تعليقاتكم الراقيه، تعليقاتكم الجميله اللي بزاف تحفزني، اللي بزاف تعطيني طاقه ايجابيه وتحفزني للامام هكذا باش نزيد نحط لكم. مازال كاينه طلبيه واحده اخرى فيها جديد نحطها لكم ان شاء الله تستفيدوا منها. وهنا اللي لحقت لهذا المقطع نقول لك ديري لي جيم، يعني ما تبخلونيش بالجيم باش يبان الفيديو في محرك البحث. واللي ماهيش مشتركه نقول لك اشتركي في القناه هكذا باش تلحقك اي حاجه جديده، وان شاء الله تستفيدوا من القناه. هنا استودعكم الله الذي لا تخفى ودائعه. ومع